السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده بإذن الله هنعمل حمام كريم للشعر. حمام كريم دوت هناخد الوصفة بتاعت حمامات الكريم الجاهزة اللي هي مستوردة زي الهيمالايا. الهيمالايا مكوناتها بتبقى فيها زيوت، اي نوع زيوت عندك حطيه. النهارده هنشتغل على زيت الزيتون، وهنشتغل على زيت جوز الهند، وهنشتغل على ثمرة من مكونات حمام الكريم الهيمالايا. هو كذا نوع، في بالافوكاتو، في بالاناناس، في بالكيوي. النهارده هنشتغل بثمرة الكيوي. بصوا حبايبي على مكونات الماسك بتاعنا النهارده او حمام الكريم. عندنا 3 ثمرة كيوي من دولت، 3 اهم حبايبي، تمام. وعندنا معلقتين زيت زيتون، معلقتين زيت جوز هند. اول حاجه نعملها حبايبي ان احنا نهرس ثمره الكيوي. نهرسها كده اهو، اللي عنده هراسه يهرسها او تتهرس بشوكه، مفيش مشكله. هي يعني شبه مستويه سنه، بس برضو ايه ماسكه نفسها، فنهرسها كويس قوي قوي عشان ندرب معاها الزيوت ديت، ويدينا الماسك اللي هو بيمنع سقوط الشعر، بيعالج تقصف الشعر، بيطول الشعر، بيساعد على انبات الشعر. ثمرة الكيوي دي حبايبي من اهم الثمار اللي هي بتساعد على ان شعرنا يطول، بتساعد على علاج الشعر، بتساعد على تقوية وتغذية بصيلات الشعر. احنا بنهرس فيها اهي، بدأت تنعم. شايفين يا حبايبي؟ ادي ثمرة الكيوي اهي. اخفقها كمان شوية، واللي عايز يضربها في الكبة او في الخلاط مفيش مشكلة، بحيث ان هو ينعمها شوية عشان لما يحطها في الشعر ما يبقاش فيه تكتلات من الثمرة. ننعمها شوية برضو لحد ما تحسي ان المية اللي موجودة فيها بدأت تنزل، يعني اتشربت بالأنسجة بتاعتها داخل المية، بقت كتلة واحدة. بصوا حبايبي اهي، بصوا اهي. ولو قدرتي تنعمي اكتر من كده كمان نعميها. هنحط حبايبي على الماسك دوت معلقتين زيت زيتون، معلقتين كبار. ادي 1، ادي 2. تمام يا حبايبي، ده حمام كريم رائع رائع للشعر. وهناخد معلقتين زيت جوز هند. ادي 1، ادي 2. هو ماسك جوه لانه ايه المفروض يتسيح شويه، بس هو اهو بينزل اهو. بص حبايبي اهو معلقتين الزيت الجوز الهند بيبقى ماسك كده بالطريقه ديت. نبدا نخفق الخليط بتاعنا. خلاص احنا خلصنا الشوكه دي بقى، نقلب بالمعلقه. ادي حبايبي زيت جوز الهند على 3 ثمرات كيوي، على معلقتين جوز هند، على معلقتين زيت زيتون. تمام. نبدا بقى نقلب الخليط بتاع حمام الكريم بتاعنا. بصوا شكل الخليط بقى عامل ازاي، ما شاء الله. وزيت جوز الهند ريحته جميله جدا، يعني ريحته غالبه زيت الزيتون، لان بجيب زيت جوز الهند اللي هو الخام، يعني نمره 1، اللي هو كتله واحده كده ماسك. وبعد كده لو عايزه تسيحيه على حمام بخار يديكي ايه زيت السيد. بصوا حبايبي، بصوا ادي حمام الكريم.
نديله تقليبه برده شويه بحيث المكونات كلها تندمج مع بعض. حمامات الكريم دي يا جماعه والله دي من الماركات، يعني انا جايبه لكم المكونات بتاعتها دي من حمامات الكريم اللي هي الماركات، زي ماركه الهيمالايا، دي اغلى ماركه حمام كريم، دي مستورده، ودي بالفواكه الطبيعيه ومجموعه الزيوت، في زيت الاورجان، في زيت حبه البركه، زيت الزيتون، زيت جوز الهند. انا اخترت لكم النهارده زيت الزيتون وزيت جوز الهند لان دول يعتبروا من الزيوت المقويه ومغذيه للشعر وبتساعد على انباته مع ثمره الكيوي. ادي حبايبي اهو، بصوا الحمام الكريم بقى اهو، تحطيه بقى في شعرك وانتي مطمنه. عملنا حبايبي حمام كريم للشعر بمعلقتين زيت زيتون، بمعلقتين زيت جوز هند، ب3 ثمرات كيوي. لو عايزه بديل للكيوي ممكن تعملي اناناس، تعملي افوكاتو، اي ثمره بتكون فيها ميه وطريه. ولو حبيتي تعملي تفاح تعمليه تضربيه في الخلاط الاول وهو ني، ما يتسلقش وهو ني لحد ما تاخدي العصاره بتاعته مع كتله الانسجه الموجوده فيه بحيث يندمجوا مع بعض ويتعمل كده. اي ثمره بنعملها حمام كريم بنعملها حبايبي وهي نيه، ما بنسواش على النار. ثمره الكيوي دي وثمره الافوكاتو يا جماعه مغذيه جدا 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 للشعر بالمكونات والعناصر فيها زي الزنك، زي مواد الاكسده، دي بتساعد على انبات الشعر، علاوه على زيت جوز الهند وزيت الزيتون، دول مقويين جدا ومغذيين للشعر وبيساعدوا على اطاله الشعر. حمام الكريم ده حبايبي مره واحده في الاسبوع، مره واحده. لو عملتيه من بالليل تعمليه وتبيتيه، هتعمليه بالنهار مش اقل من ساعه، مش اقل من ساعه بالنهار، ممكن اكتر بس مش اقل. والوصفه دي حلوه قوي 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 وانا مجرباها والله، بتساعد على انبات الشعر، بتساعد على ان الشعر ما يهش، بتساعد على اطاله الشعر. اتمنى تعملوها وتجربوها. لو عايزين تعملوا كميه كبيره ضعفوا الكميه، حطوها في برطمان وحطوها في التلاجة وتاخدوا منها كل اسبوع على قد شعركم. لو شعرك طويل تاخدي ضعف الكميه، شعرك قصير خدي على قد شعرك، وتدهني شعرك وهو نضيف، وتلبسي بونيه بلاستيك وتربطيه علشان خاطر السخونيه دي بتعمل مفعول مع حمام الكريم. اتمنى حبايبي حمام الكريم بتاع النهارده يعجبكم، ما تنسوناش بقى وتدعمونا في الشير واللايك والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.